السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعي الأعزاء في كل مكان، أسعد الله أوقاتكم، أسعد الله قلوبكم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. أما بعد، موضوع حلقتنا لهذا اليوم عن الموسم الجديد، موسم 2024 إن شاء الله رب العالمين. دخلنا في شهر أكتوبر، شهر 10، وفعليا وزمنيا بقي لدينا شهران لندخل في سنة 2024. ومن المعروف أنه الموسم الذي يعتمد على الإضاءة يبدأ في هذا الشهر أو الشهر القادم، يعني شهر نوفمبر وشهر ديسمبر، أو يبدأ التجهيز له الآن في شهر أكتوبر. طبعا العديد من المتابعين يسألون عن متى سيجهز الكناري الخاص بي، أو متى سيجهز كذا. هذا السؤال كثير ما نسمعه. أعزائي المتابعين، هناك نقطة مهمة في قضية جهوزية الكناري والطيور بشكل عام، خصوصا الكناري، وخصوصا الطيور ذات الأحجام فوق المتوسطة إلى الأصول. هذه الطيور لها علاقة بتاريخ الميلاد، تاريخ ميلاد العصفور، تاريخ الفقس. يعني مش معقول عصفور تم إنتاجه في شهر 8 بده يشتغل بشهر 11، مش معقول. عصفور أنتج في شهر 12 بده يشتغل في شهر 3، إلا في نوادر أو إلا في بعض العصافير التي قد تجهز على 3 شهور ونص، 4 شهور، مثل الكناري اللي ما نسميه ريد فاكتور الخوخي، او اللي هو البلدي الريد فاكتور او الخوخي. هتستغرب لو قلت لك انه في يوم من الايام اشتغلت انثى على 3 اشهر وباضت، او اشتغل ذكر على 3 اشهر وتزاوج وعبى البيض واخصب، ستستغرب. طبعا لا تستغربوا من هذا الكلام، فالبلدي او الصغير الحجم قد يشتغل على عمر صغير، ولكن لا اخفيكم ان تزاوج البلدي على عمر صغير له اضرار كما له فوائد. من أضراره هو أن الذكر قد يدخل في عملية إفتاق بعد عملية التزاوج، والأنثى قد تدخل في تعريض البيض وانحشار البيض وتموت. طيب، أروح لموضوع حلقتنا لهذا اليوم، الموضوع الأصلي. طبعا ها هي حجلات 2024، ها هو اللون، لون حجلات السنة. هذا لون حجلات السنة. هذه حجلات تم عملها تمام لتكون باكورة عام 2024 إن شاء الله رب العالمين، وهي مقاس 3×3 للعصافير، المتوسطة فما فوق، ويجوز وضعها للعصافير اللي هي الصغيرة أو البلدي. ماذا نفعل في بداية الموسم تجهيز الآن؟ في مربين يقوم بترك الإناث وحدها حتى تجهز وتلف العش وينتفخ البطن، ثم يقوم بوضع الذكر عند الأنثى، فيقوم الذكر بنبش العش وتخريبه، وتقوم المعارك داخل القفص. ويبدأ بالسؤال. عزيزي المتابع، إذا أردت أن تتبع الطريقة التي أتبعها فهي كالآتي. أنا أقوم إذا أردت أن أزوج في هذا الموسم، وبالمناسبة لدينا زوجان من الكناري اشتغلا على الرغم من أنني كنت لا أريد أن أجهز ولا أريد أن أشغل في موسم اللي هو الشتاء القادم. أنا أرغب إجماليا أن أزاوج في شهر 3، شهر اللي هو مارس، ولكن على الرغم من ذلك هناك بعض الكناري، بعض الإناث وبعض الأزواج اشتغلت وباضت، والآن سنأخذكم إلى المزرعة بعد قليل ونريكم زوجان من الكناري ونشرح عليها في الداخل مباشر. طيب، ماذا نفعل الآن؟ نقوم بجمع كل زوج مع بعضه البعض. ستقول أن الذكر غير كامل الجهوزية، الأنثى غير كاملة الجهوزية. الناس الذين دخلت طيورهم في غيار الريش في شهر 5 يمكنهم مزاوجة طيورهم في شهر 11. كمان مرة، الناس اللي طيورهم دخلت غيار ريش في شهر 5 أو قبل يمكن أن يشغلوا ويزاوجوا طيورهم في شهر 11. تمام؟ طبعا حتقابل مشاكل الشتاء. المفروض الناس المتعودة تشغل في الشتاء تكون عرفت المشاكل، ويوجد على القناة فيديوهات تستطيع أن تستدل بها للمشاكل، مشاكل الشتاء. تمام.
إذن الآن نقوم بجمع كل زوج مع بعض، كل ذكر وأنثى مع بعض، ونضرب الألوان بشكل سليم، ونضع الطيور الأصول مع بعض بشكل سليم، والبلدي مع بعض بشكل سليم، الذي يريد أن يحسن سلالة معينة، وهكذا. طيب وضعناهم، نراقب أول يوم الطيور، هل يوجد شجار؟ إذا وجد شجار بين زوج من الكناري والشجار يؤدي إلى ركوب أحد العصفورين على الآخر بغرض القتل، نقوم بعزله ولا نتأخر، نعزله. لكن إذا مر يوم كامل على الطيور والشجار خفيف، ويعني شجار خفيف عند بعض الأزواج والأمور تمام، خلاص نتركها. ستقول لي متى ستلف؟ متى ستتزوج؟ اتركها فقط، اتركها مدة شهر، شهر ونص عادي، حتى تدخل في الجوزية مع بعض. ماذا نستفيد من هذا الأمر؟ نستفيد الآتي: أن كل زوج يتزاوج مع بعضه بهذه الطريقة سيظل شغال إلى الدخول في غيار الريش. ولو دخل الذكر في غيار الريش والأنثى تحتها فروخ أو بيض، سيجهز تلقائيا عند التلقيح وسيزاوج الأنثى، وستكتشف أن البيض مخصب بالرغم من أن الذكر في غيار ريش. يعني أشياء رائعة جدا في هذه الطريقة، مجربة الآن. يعني هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية الأقفاص. أعزائي المتابعين، لابد أن يكون هناك شبك عازل، أرضية القفص عازل، تمام. ثالثا، لابد من إطعام الأنثى أو الزوج البيض ولو بشكل خفيف، ثمن بيضة مسلوقة لمدة أسبوعين إذا كانت الأنثى في مرحلة البيض. النقطة الثالثة، قلنا البيض المسلوق مهم جدا في هذه المرحلة، البيض المسلوق. ثمن بيضة مسلوقة لمدة أسبوعين للزوج أو للأنثى إذا أردنا أن نجهزها، وأن تبيض 5 بيضات فما فوق أو 4 بيضات فما فوق، تمام. طبعا في أحد المتابعين سأل سؤال وقال: هل يجوز تحريك القفص؟ أعزائي المتابعين، يمكن أنا عملت كل الفيديو، وكانت الذي كان المنبه لعمل الفيديو هذا السؤال. عزيزي المتابع، إذا دخلت طيورك في عملية الإنتاج فلا يجوز تحريك الأقفاص من مكانها نهائيا، ولا يجوز تغيير وجهة القفص. إذا كان على اليمين يصير على الشمال، إذا كان على الحيطان يصير على الحيطة، على هذا الحائط، وهكذا. لا، ثبات، يجب على ثبات الأقفاص في أماكنها. لذلك فترة التجهيز هذه نضع الخزانات أو الأقفاص في مكانها الذي يريحنا، تمام. ما بدي بعد فترة أقول لا بدي أغير هاي الخزانة من هان لهان أو من هان لهان. يعني إيش في بيض إيش في فروخ، معنات الكلام سأدخل في مشاكل، قد تهجر الأنثى البيض أو قد تهجر الأنثى الفروخ. لذلك الثبات يجب أن هتقول لي عملية النظافة، نقوم بسحب الدرج ننظف والقفص مكانه، لا نقوم بتنزيل القفص، ننظف والقفص مكانه، نسحب الدروج ننظفها ثم نعيدها، تمام. هذه نقطة مهمة. هتقول لي التغذية. طيب إيش كمان التغذية طبعا الحبوب الكاملة. ويا حبذا لو وضعنا في هذا الوقت هذه ظهر الحبار، ما نسميه ظهر الحبار، هذا بيكون في المحابر، في ظهر المحبرة، يكون أحيانا على الشاطئ أو في الأسواق، في أماكن تنظيف المحابر اللي هي البحرية. هذا طبعا هيعطيهم الكلس، تمام. يعني آخر نقطة سأتحدث فيها في هذا الفيديو ألا وهي نقطة الإضاءة. راح نعطيكم ساعتين مخصصتين نثبت عليها من اليوم فصاعد. المساء الساعة 8 نطفئ الأضواء، تمام. وصباحا الساعة 6 نشعل الأضواء. طبعا هذا بالنسبة للشخص الذي يربي في غرفة منعزلة عن البيت، عن أولاده، عن كل شيء. أما إذا الشخص يربي داخل البيت فهناك ستكون هناك مشكلة، لأن الطيور ستسهر مع أهل البيت وستصحو مع أهل البيت، وستكون الساعة البيولوجية فيها أمور ملخبطة. ستبيض الأنثى على 3 في الليل، على 2 في الليل، وهكذا. لكن هذه الطريقة عندما نثبت الإضاءة 8 مساء نطفئ. طبعا نعود الطير على أننا نطفئ الأضواء ثم نردها. ممكن نجعل ضوء خافت لتعود الإناث على الأعشاش، ثم نطفئ تماما ونترك الطير ينام على العتمة، تمام. ونشعل الإضاءة الساعة 6 صباحا، يتعود الطير على هذا الأمر. نجد أن جميع الإناث ستبيض الساعة 7. طبعا الآن ندخل إلى المزرعة ونعرض زوج من الكناري، وراح نحكي عن نقطة مهمة في الداخل ثم نختم بها الفيديو.
طبعا هي أول زوج كناري اشتغل في هذا الموسم، موسم 2023. هاي التاريخ على العش 27/9 كانت البيضة الأولى، 27/9 البيضة الأولى. طبعا لو طلعنا فوق يا جماعة وشفنا الزوج اللي فوق، زوج الكناري اللي فوق، هذا الزوج يا جماعة إذا كنتم تذكرونه، هذان فرخان تم نتفهما من الأم، من الأنثى، إذا كنتم ذاكرين من الأنثى. وضعنا الفاصل اللي هو الخيش، فاصل الخيش، وقمنا بتزويج الأنثى إلى ذكر آخر. ها هي الأنثى ترقد مع الذكر الآخر وقد باضت، وهي تاريخ البيض موجود على العش. تمام، تاريخ البيض أول بيضة 26/9، 26/9. طبعا لو رجعنا يا جماعة للفيديو السابق، طبعا يا جماعة لو رجعنا إلى الفيديو السابق تبع الجوز الحبشي اللي كانت مع انتايته الحبشي الكبيرة ونتفت فروخها وذكرها، طبعا ذكرها كان داخل في غيار ريش، وأنا قمت بعزل الأنثى عن الذكر والفروخ لأنه متبهدلوا خالص أيامها، وقمت بتزويجها الذكر الأبيض اللي ظهر في الفيديو قبل قليل. متى باضت؟ باضت في 26 الشهر هذا، يعني 26/9 اللي فات، سبتمبر. طيب المدة طويلة جدا، يعني هي باضت بعد أكثر من شهر ونص. ولذلك يا جماعة عند فطم الأنثى عن ذكرها، إما أنها تدخل في غيار ريش ولا تتزاوج نهائيا، أو أنها إذا تزاوجت ستنتج بيض فارغ، أو أنها ستتأخر حتى تلوف الذكر الجديد. وهذا إن شاء الله ما حدث معها. طبعا خلص تركت الذكر القديم. طب لماذا؟ لأنها بقيت مع ذكرها القديم أكثر من عام كامل وهي تنتج معه طول الموسم، وهي تنتج ما شاء الله، أنتجت عدد كبير من الفروخ، وبالتالي هي لا تستغني عن ذكرها الأصلي بسهولة. فظلت مع الذكر من حوالي شهر ونص إلى شهرين تقريبا ولم تفعل شيء، سوى أنها لفت العش فقط وظلت تنادي على ذكرها حتى بعد فترة. الذكر الموجود عندها كان يغرد عليها باستمرار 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 حتى أنها لافت الذكر الجديد وقامت بسحب العش وإعادة لفه من جديد، تخيلوا، ثم باضت مع هذا الذكر الذي قام بتلقيحها بعد حوالي شهر ونص أو شهرين من سحبها عن ذكرها. هذه معلومة نضيفها في عملية التشغيل، في عملية فصل الذكر عن الأنثى. هذا والله الموفق. أرجو من الله أن أكون قد وفقت في نقل هذه المعلومات. لا تنسى اللايك، لا تنسى الاشتراك في القناة كنت ترانا للمرة الأولى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.